يا حمزة، الناس تمشي وتقدم واحنا إلى الوراء سر. والله شيء يحزن وشيء يبكي. الناس الكل هربت بينا. اللي كنا يا عبد الباقي، وانت تتذكر أكثر مني أنا، كنا نضحكوا عليهم واللي كنا نعلموا فيهم، كلهم خدموا على رواحهم، كلهم حطوا الباكو. تشوف ملاعبهم من انغولا، تنزانيا، جنوب افريقيا وغيرها وغيرها. ما نحكيش على مصر والجزائر والمغرب على خاطر وقتها المقارنة لا تجوز. اما ما يجوز هو نقول هالعباره نتاع رئيسنا الاسبق، نندبهم. هبطنا الاسفل السافلين والجو ولا حزين. نهار الاثنين وقت البارح، عندها نهارين الحكايه، زاد ضربني الحقيقة الحزن. نتفرج في حفل تسليم جوائز الكاف لسنه 2023، حفلة في مراكش. لو كان ما ريتهاش خير. مراكش عينك ولا ما يجيها النوم. تتفرج وتقول احنا وين؟ مش على مستوى التنظيم برك، مستوى التنظيم ساعة مهرجان عالمي. يظهر عبد الباقي تفرجت حتى في تصاور عالمي، ومش حتى معناها على مستوى البهرج الكبير، لا لا، نحكي توا على مستوى الجوائز: احسن لاعب، احسن لاعب، احسن لاعب شاب، احسن مدرب، احسن مدرب، احسن فريق، احسن مدرب وطني، احسن فريق وطني، هدف الموسم. حاصيلو اكثر من 10 جوائز ولا ريحه لتونس. هي قلت فريق الموسم في ال11 نلقاو شي ننقروشي حتى حويجه، ولا ريحه ملاعبي تونسي. تونس تقول تونس ماهيش تابعه افريقيا. لا يا سي عبد الباقي، لا لا يا سي عبد الباقي، احنا تابعين خريطة افريقيا، لكن خرجنا من خريطة الكره الافريقية والى الوراء سر.